مرحبا يا حلوين. اليوم بإذن الله راح نسوي كرات الدجاج، حاجة تشبه داود باشا. كرات الدجاج راح تكون جوا صلصة الطماطم. نبدأ هنا 400 غرام دجاج مفروم. هنا معي شوي كزبرة وشوي بقدونس، 4 فصوص ثوم وبصلة صغيرة. هذه بنحطها جوا الخلاط ونفرمها فرم ناعم ونضيفها على الدجاج. بعدين ننتقل للبهارات. البهارات معنا ملعقة أكل زنجبيل، ملعقة أكل بهارات دجاج حارة هندية، براس الملعقة هيل، وبرضو براس الملعقة قرنفل، شوي كزبرة، شوي بهارات مشكلة، وشوي بابريكا. طبعا البهارات هذه راح تنضاف على الدجاج. البهارات اللي بتكون طبعا أكيد ملح، ما ننسى الملح. البهارات اللي بتكون جوا صلصة الطماط بيكون بس ملح وشوي فلفل أسود، ما نبغى نكثر ليه لأن البهارات هذه حارة. هنا عندي 4 طماطات قطعتهم وبرضه ظل بنطحنهم. الحين بروح أطحن الخضار هذه واضيفها على الدجاج وارجع لكم. الحين انا فرمت البصل والكزبرة والبقدونس والثوم، حطيتها وفرمت بعدها هم الاربع طماطات اللي بالبداية، هذه اللي بتكون الصوص. الحين بس بضيف البهارات على الخلطة هذه وأعجنها مع بعض، أكورها كور صغار. الكورة تكون يعني قد الملعقة، يعني خلاص بأكلة واحدة. نضيف البهارات، طبعا أكيد لا ننسى الملح. الملح أنا بحطه بعد ما أعجن وأخلصه. ضفت البهارات عليه وضفت الملح، خلاص بعجنه الحين وأبدأ أكوره. هنا أنا حاطة زيت، بفتح النار عليه وأخليه يحمى. بنقليها بس عشان تاخذ لون وعشان ما تنفتح علينا الكفتة جوا صلصة الطماط. مع انها ما راح تنفتح، انا مسويتها مرتين من قبل ما صار لها شيء. نبدأ الحين. طبعا مو لازم يكون الشكل كرات زي الجيمات، لا عادي، اهم شيء بس نسويهم صغار عشان احلى شكل بعدين. الله على الريحة، ما أقولكم الريحة. طبعا أنا تركت الخلطة تنتظر مع الدجاج تقريبا نص ساعة، بس الريحة خطيرة. طبعا أنا أبغاهم يتحمرون، لما أخذ راحتي. بس ببدأ أقلب الحين، ببدأ أقلب وأرجع لكم. خلاص ذابت الزبدة. نضيف الحين الطماط اللي خلطينه احنا. اوكي،
نضيف. طبعا أنا ذقت الكفتة، حسيتها شوي زايدة ملوحتها، فالصلصة هنا راح نضيف لها بس رشة خفيفة ملح، طبعا أكيد فلفل أسود. ما راح احط على طول الكفتة جواتها، لا، بوطي النار واحط الحين الملح واسكر عليها 10 دقايق، بعدين اضيف الدجاج، لانه الدجاج لو اضفته راح يتفتت من كثر الطبخ، راح يتفتت. اوكي خلاص، الحين بضيف الملح واسكر الغطاء واوطي النار وارجع لكم بعدين. رجعنا لكم. انا تركت الصلصة ربع ساعة. تمام، الحين الصلصة خلصت. طبعا أنا هذا مو كله الطماط اللي احنا طحناه، انا زدت كوب موية. اوكي، طبعا انا ضبطت الملح، ضبطت الفلفل، انا ضفت فيها فلفل اسود. خلاص الحين نضيف الدجاج. اوكي خلاص، الحين نترك الدجاج. طبعا هو مستوي اصلا، بس انه نتركه 10 دقايق عشان ياخذ نكهة صلصة الطماطم. بغطي عليه. اليوم راح اسوي رز، عادي، رز مسلوق ابيض على موية وملح، كوبين رز. خلاص خلصنا الطبخة. هذا الرز عادي مسلوق. هذه هي، حطيت عليها بس إضافة بقدونس. خلاص الحين نغرفها. خلاص، جربوها وبالعافية علينا وعليكم. مع السلامة.